اهلا بيكم في فيديو جديد من سلسله فيديوهات السوشيال ميديا ماركتنج. في السلسله دي هنعرف كل ما يخص السوشيال ميديا، وهنتعلم ازاي ناخد البراند او البيزنس بتاعنا سواء كان في البرنت اون ديماند او اي مشروع تاني ونرفعه ونسوق له على السوشيال ميديا. اما في حلقه النهارده فهنبتدي شرح اول منصه سوشيال ميديا وهي الانستجرام. فلو انت عندك مشاكل مع الانستجرام او حابب تبتدي تسوق عليه حاليا، تابع معايا الكورس ده وان شاء الله هتستفيد. السلام عليكم ورحمة الله. أنا اسمي إبراهيم ظاهر. لو دي أول مرة ليك هنا في القناة فأنا بعمل كورسات عن الأونلاين بيزنس وإزاي تعمل فلوس على الإنترنت، وبالأخص التسويق الإلكتروني والطباعة عند الطلب. زي ما قلنا في بداية الفيديو، النهاردة هنبدأ شرح الانستجرام، وإن شاء الله هنتكلم على كل حاجة في الحساب. إزاي تختار اسم، إزاي تعمل لوجو، إزاي تكتب بايو أو تختار الهاشتاجز، إزاي تكتب الكابشن أو البوست بتاعك، أو إزاي تعمل حتى المحتوى سواء كان صور أو فيديوهات باحترافية تامة. وهنتعلم ده كله علشان نعرف إزاي نبني صفحة انستجرام ناجحة للبيزنس بتاعنا أو أي حاجة عايزين نسوق لها. وطبعا هنتكلم في ده كله على أكتر من حلقة علشان نعرف نتكلم في كل حاجة بالتفصيل. بداية كده يا أخي الكريم، كلنا عارفين ازاي نفتح حساب على الانستجرام، ودي مش مشكلة خالص. المشكلة بقى في ايه هي انواع الحسابات اللي موجودة على الانستجرام واللي تلائم البيزنس بتاعنا. وطبعا كأي واحد بيبتدي شغل على الانستجرام فأكيد بيبقى عارف ان هو في نوع واحد من الحسابات وهو البيرسونال اكونت، وده طبعا غلط شائع وكبير جدا جدا بالنسبة للناس اللي في مجال البيزنس. الحقيقة يا أخي الكريم، الانستجرام بيوفر لك 3 انواع من الحسابات. اول حساب وهو البيرسونال اكونت او الحساب الشخصي، ثاني حساب وهو الكونتنت كرييتور اكونت او حسابات صناع المحتوى، وثالث حساب وهو البيزنس اكونت او اصحاب الاعمال القائمه على الانستجرام. واكيد جه في بالك شويه اسئله كده بسيطه زي ايه الفرق بين الثلاثه، او ايه المميزات والعيوب اللي في كل واحد منهم، وازاي احول من واحد للتاني لو انا غلطت وعملت بيرسونال او لو انا غلطت وعملت كونتنت كرييتور في الاول. تعالى نمسك الاسئله دي بقى كلها ونجاوب عليها كده واحده واحده. اول سؤال معانا بقى وهو ازاي نحول من نوع حساب لنوع حساب تاني. مبدئيا اول ما بتفتح الانستجرام او اول ما بتفتح الاكونت بتاعك على الانستجرام بيبقى اكونت بيرسونال بشكل اوتوماتيك. الانستجرام بيفتح لك اكونت بيرسونال، لكن لو انت عايزه بيزنس او كونتنت كرييتور بتحوله على طول من الانستجرام. تعال نشوف بقى الطريقه. هنخش على التليفون هنا ونقوم فاتحين الانستجرام بتاعنا، وبعد كده نقوم جايين على الاكونت بتاعنا على الانستجرام عادي، ونقوم ضاغطين على علامه ال3 شرط اللي فوق. بعد كده نقوم فاتحين كلمه settings، بعد كده هننزل على اختيار account، بعد كده هننزل على تحت في الاخر ونقوم مختارين اللي هي switch account type. هيطلع لك اختيارين. لو انت كنت اساسا الاكونت بتاعك بيرسونال هتلاقي هنا يطلع لك business account او professional account، وبعد كده الكونتنت كرييتور اكونت او الكرييتور اكونت. طيب انا بما ان انا بيزنس اكونت اصلا فهيطلع لي هنا البيرسونال والكرييتور لو انا عايز ارجع تاني للبيرسونال او الكرييتور اكونت. تعال نروح بقى للسؤال اللي بعد كده وهو ايه الفرق بين ال3 اكونتات. لو جينا بصينا على رسمه زي اللي قدامك ديت هنعرف الفروقات بين البيرسونال اكونت والكرييتور اكونت والبيزنس اكونت. اول حاجه في الاكونت البيرسونال مفيش حاجه اسمها اناليتكس. الاناليتكس او التحليلات او الانسايتس على بعض الاكونتات مش موجوده على البيرسونال اكونت. طيب الكرييتور اكونت موجود فيها الاناليتكس، وكمان البيزنس اكونت موجود فيه الاناليتكس. الاناليتكس او الاحصائيات بتبقى موجوده بالشكل اللي انت شايفه ده. اهميتها في ايه؟ بتشوف عدد الاكونتات المحتوى بتاعك وصل له، كم عدد البوستات، الانتراكشن او الامبريشن على البوستات ولا الستوريز ولا مثلا الفيديوز بتاعتك اكتر، مثلا مين الفولورز ومين النون فولورز، الاودينس بتاعك دول كان قد ايه، هل مثلا هم كلهم مثلا رجاله او ستات، اعمارهم بتتراوح من ايه، جايين من انهي مدينه ومن انهي دوله، جالك كام فولو كام ان فولو. الحاجات دي كلها وكمان حاجات تانية كتير من المعلومات اللي على الاكونت بتبقى متوفره بس على الكرييتور والبيزنس اكونت. تاني ميزه بنقارن بين ال3 اكونتات او 3 حسابات بينهم وهي الاي بي اي اكسس. كلمه اي بي اي او الرمز بتاع اي بي اي دوت باختصار لي ابلكيشن بروجرامينج انترفيس. وطبعا عشان الترجمه الحرفيه اللي انا قلته دوت مش هيبقى مظبوطه قوي، فانا هقول لك معناها ايه بالظبط. الاي بي اي اكسس دوت يعني بيدي للتطبيق او للابلكيشن امكانيه انك تربطه بموقع خاص بيك انت.
طب ايه الفرق؟ ما انا ممكن احط اللينك بتاعي على طول فوق وخلاص، صح؟ مش ده اللي انت تفكر فيه؟ هقول لك لا، الموضوع اكبر من كده شويه. انت لو عندك ستور على الانترنت، موقع ستور او متجر على الانترنت خاص بيك انت، بدومين خاص بيك، مفيش اي شركه متدخله في الموضوع، وتقوم انت تقدر تربط الاكونت الموقع ده بالاكونت على الانستجرام، بحيث المنتجات اللي على الموقع تظهر على الانستجرام، وتقدر تعمل تاج للمنتجات اللي على الموقع في البوست بتاعتك. بالتالي لو واحد انت عملت بوست على واحد مثلا من المنتجات بتاعتك، وواحد عجبه المنتج، هيضغط على التاج، هيروح على طول على الصفحه اللي ممكن يشتري منها على طول المنتج. فبالتالي بيسهل عمليه الشراء بشكل كبير جدا جدا للكونسيومر او للكاستمر او للزبون. فبالتالي مش هيفكر كتير، هيشوف حاجه عجبته هيضغط هيروح هيشتري، غير لما بقى يروح ويضغط على اللينك وبعد كده يدور على المنتج دوت، وبعد كده يشوف مقاسه، وبعد كده يشوف اللون، وبعد كده يشتري. بتلاقي الخطوات كترت. ده بيسهل لك الخطوات بشكل كبير، بحيث يزود مبيعاته وكمان مبيعاتك انت. ثالث ميزه معانا بقى النهارده وهي السكادولينج، امكانيه ان انت تجمع بوستات في يوم واحد وتقوم حاططهم على الانستجرام، وتفضل يتعمل لهم بوستنج طول الشهر او طول الاسبوع او طول الاسبوعين او الفتره اللي انت عايزها، بحيث ان انت ما تشغلش بالك كل يوم عايز تحط بوستات، لا انت بتجهزهم يوم واحد وتسيبهم طول الاسبوع ينزلوا براحتهم. رابع ميزه بقى معانا وهي الكرييتور ستوديو. الكرييتور ستوديو ده موقع بيجمع بين الفيسبوك والانستجرام، تابع شركه فيسبوك وبرضه مجاني 100%. بتقدر تحط بوست واحد وهو بيعمل لك يحطهم على الفيسبوك والانستجرام مره واحده. يعني لو عندك صوره، بدل ما تحطها على الانستجرام بعد كده تروح تحطها على الفيسبوك، لا انت بترفعها مره واحده على الكرييتور ستوديو ده. والكرييتور ستوديو دوت هو بيعمل لك بوست هنا وهنا مره واحده، وممكن كمان تعمل عليه سكادجول من على الكرييتور ستوديو عادي ومفيش فيها اي مشاكل. خامس ميزه بقى وهي الثيرد بارتي اناليتكس. الاناليتكس اللي هي الاحصائيات، وهتلاقيها موجوده فوق هنا، وهي اول ميزه اتكلمنا عليها. بس الاناليتكس اللي فوق دي اللي بيتيحها لك الانستجرام بشكل مجاني. اما هنا اللي هي الثيرد بارتي اناليتكس، يعني هتجيب طرف ثالث بقى، انت الطرف الاول الانستجرام، الطرف الثاني هتجيب طرف ثالث، موقع ثالث خالص يعمل لك اناليتكس او احصائيات للحساب بتاعك. طبعا انت مش تحتاج الموضوع دوت في البدايه خالص، ولا حتى في المرحله المتوسطه بتاعتك. انت ممكن تحتاجها في المرحله المتقدمه جدا جدا بقى، بس مش هتحتاجها في الاول يعني، فممكن تنفض لها دلوقتي. الميزه رقم 6 معانا النهارده وهي الكونتاكت باتن، يعني زرار التواصل او زرار الاتصال. طب ايه زرار الاتصال دوت؟ بالنسبه لك انت لو عندك بيرسونال اكونت وحد عايز يبعت لك رساله ما هواش في الفولو او ما هواش في الفريند ليست بتاعتك، بالتالي هتروح لك في الريكوست وهتبقى مش باينه، او هيقول له غير متاح انك تتواصل مع الشخص دوت الا ما تعمل فولو وهو يقبل الفولو والكلام ده كله. اما بقى في البيزنس، اي حد ممكن يتواصل معاك، يبعت لك رساله يقول لك انا عندي مثلا عرض معين، عنده شكوى، عنده مشكله، هتبقى متاحه موجوده كمان على الكرييتور والبيزنس. فدي طبعا بتسهل لك عمليه البيزنس بتاعك، وتخلي الكاستمرز او الاودينس بتاعك او الجمهور بتاعك يتواصل معاك بشكل احسن. الميزه السابعه معانا النهارده وهي الجيفت كارد والدليفري. طبعا دي ميزه كانت اتفتحت على الانستجرام في فتره الكورونا في 2020، وكمان كانت موجوده بس في امريكا في البدايه، وبعد كده فتحت في تقريبا في انجلترا واستراليا. المهم الميزه دي اتعملت لللوكال بيزنس، يعني للمشاريع المحليه، يعني مثلا محل، مثلا مخبز او سوبر ماركت او مثلا بقاله او اي حاجه، اتفتحت لهم الميزه ديت في ان هم يتواصلوا بشكل احسن مع الكاستمرز او الزباين في فتره اللوك داون او الحظر التجول. كان الناس مش عارفه تشتري، فديت ميزه ان هم يعني ايه يوصلوا الحاجه لبعض بشكل احسن، علشان حتى الناس المريضه، الناس اللي مش عارفه تخرج، لو حد مثلا خايف يخرج او معهوش كحول او حاجه، يبتدي يوصلوا لبعض السبلايز او الحاجات الالزاميه في العيش بشكل احسن. فديت كانت مفتوحه، وممكن تبعت جيفت كارد، يعني تبعت لهم زي كوبون يعني كده يشتريها بمجاني، او ان هو يطلب ديليفري منك من على الانستجرام. الميزه الثامنه معانا النهارده وهي السوايب اب او اسحب الشاشه الى اعلى. هتلاقيها موجوده على الستوريز بتاعه الانستجرام. طيب ايه اسحب الشاشه لاعلى، او ايه السوايب اب ديت وايه اهميتها؟ السوايب اب ديت اول ما بتسحب الشاشه او الستوري اللي فوق، بيقوم مخرجك من الابلكيشن او الموقع اللي انت فيه، ويوديك على موقع تاني، ممكن يكون فيه مقال، منتج، ممكن يكون فيه حساب انستجرام تاني، ممكن يكون فيه اي حاجه تقدر تعلن عنها في الستوريز بتاعتك. وطبعا الميزه
دي بتفتح لك في حالتين فقط. اول ما حساب الانستجرام بتاعك يعدي ال 10000 فولور ويبتدي يعدي يكسر 10000 فولور يعني بشويه، هتلاقي الميزه دي طلعت لك في الستوريز. تاني حاجه وهي لو انت بتعمل اعلان او اد على الانستجرام في الستوري، ساعتها لما تعمل اعلان في الستوري هتلاقي امكانيه انك تحط لينك في السوايب اب على طول. غير كده مش هيتفتح لك اي ميزه، مش هتفتح لك الميزه دي في اي حاله من الحالات التانيه. ودي كانت الفروقات بين الثلاث انواع من الحسابات على الانستجرام. لو انت لقيت اي فرق تاني تقدر تسيبه لنا تحت في الكومنت عشان كلنا نستفيد. وجينا بقى للسؤال الاخير هنا، وهو انا اختار ايه او انا اشتغل على انهي نوع من انواع الحسابات دي. طبعا انا كابراهيم عندي نوعين بس من الحسابات اللي بشتغل عليهم واللي دايما بحب اشتغل عليهم، البيرسونال وديت للامور العائليه والاصدقاء، وتاني حاجه وهو البيزنس اكونت. حتى لو انت كنت كونتنت كرييتور وبتعمل محتوى فانصحك انك تشتغل على البيزنس اكونت، لان في مميزات اكتر بكتير من الكونتنت كرييتور اكونت. والحقيقه لحد دلوقتي هم قاعدين بيظبطوا في الاكونت بتاع الكونتنت كرييتور وبيحاولوا يحطوا له حاجات او مميزات مش موجوده في البيزنس بحيث تبقى خاصه بيه هو بس لحد دلوقتي البيزنس اكونت بيكتسح الكونتنت كرييتور اكونت بشكل كبير في مجال البيزنس او حتى في مجال صناعه المحتوى. وبكده وصلنا لنهايه حلقه النهارده. لو استفدت حاجه من الفيديو بتاع النهارده ولو بجزء بسيط بس وحابب اني اكمل شرح سلسله حلقات السوشيال ميديا ماركتنج، ما تنساش تعمل لايك على الفيديو وتشترك في القناه وتفعل الجرس، لان ده فعلا بيدعمني اكمل شرح. اما بقى لو عندك اي سؤال او اي استفسار في حلقه النهارده في الحلقات اللي فاتت او حتى اقتراح للحلقات اللي جايه، تقدر تتواصل معايا هنا في الكومنتس او على السوشيال ميديا فيسبوك انستجرام او تويتر، وانا ان شاء الله هرد عليك واساعدك بكل اللي اقدر عليه. اتمنى لكم كل التوفيق واشوفكم على خير.